السلام عليكم. السلام حبيبه، نبغيك ربي يخليك، ميرسي. السلام عليكم. السلام. كنت عند اسماء وين في تيك توك. بصحتك يسلمك. ماشي مولات تيك توك. صاي واه faire régime. عمارة ماشي انت اللي كتعمري لي الفريجيدير، ماشي انت اللي كتجيبي لي القفه. c'est bon كلشي نبغي ديري ريجيم، ديري غير انت. مالها فيسبوك الشيرات خوفتوني في التيك توك، يجوا عندي يقولوا لي فاطمة la page تاعك ماشي تخرج لنا فيسبوك. حبي ربي يخليك عمري فاطمة حبيبتي، انت اللي قعدتينا في فيسبوك غاشي كاع هربي تيك توك قعدي. لا انا ندير خطات على خطات في التيك توك، بصح ما نبغيش نكثر بزاف. وانا ولادي شغل تيك توك دوك نفهمكم، تيك توك ماشي كيما فيسبوك. سمحوا لي خواتاتي، فيسبوك ما نزوقش روحي فيه. حاجة الاولى نخرج فيه كيما راني، هاك كيما راني نخرج، فهمتوا؟ كيما راني نخرج وزيد ولادي يبكوا normal، ما عنديش مشكلة نزقي على ولادي منها. بصح تيك توك لا، تيك توك يتفرجك كاع البراني يتفرجك، فهمتوا؟ ربي يتقبل صلاتك اللهم امين. ام الينا تسكني في تركيا؟ الياس راه قاعد غاط، ما نكذبش عليكم صايعيت، ما نبقاش نهضر لكم انايا، وليت ملي نهضر بزاف حسيت روحي راني نعطيكم في الطاقة السلبية. والله حسيت روحي راني نعطيكم في الطاقة السلبية. الياس مرر لي معيشتي، عيشتي مررها لي الياس من سنين. فيسبوك لايت الله ما على بالي عمري. دابا تعيشي اختك من تيك توك علاه شيرات. فاطمة ناس 27 ناس مليح بزاف، ربي يخليك راكي شابه ميرسي. انا ما جيتش معنا عاد ساره خير، عاد ساره شكون ساره؟ نرجعك غاية. اي ساره قالت لي bloque، قالت لي او شفتو كيما اش عندي العقل، قالت لي فاطمة راني باين ندير live بارطاجيني وما بارطاجيتهاش. او ما راش عندي العقل، ابراهيم ما راش مخلي لي العقل. منيتي اول مرة شفت مستغالي عمري بنيتي كاع رانا هكا بزاف، متهضريش على بنك هكا. علاه علاه ما نهضرش على بني هكا؟ ما فهمتش، فهموني علاه زعما علاه. الدراري راهم يجوا طايرين. صار الادمينه واه كنا عند ساره، مرحبا بكم ليكم. هذيك سوسو شحال في عمرها؟ والله ما على بالي عمرها. نقيت كوزينتك اليوم ما نقيتهاش حبي، اليوم طبقت الحوايج، قلعت الحوايج تاع الصيف، ايوا درت حوايج تاع المشطه. ساره سمحي لي الا بغيتي يا ربي، هما اللي كانوا معايا في التيك توك راهم شافوا الي ومازال راه داير فيا حاله. دارك مزيان يا بنتي. يا نهار يبكي راهي قاصته حاجه. ها ولدي عليها راه يبكي. اجيو ابراهيم الياس، ها راهي قرصته حاجة ولدي. انتي ولادك وانا بويا راهم خرجنا من رحمه ربي يحوجوا. علاش كاين؟ علاه عمري بوك؟ خاي ودي هاك هاك. سنان ولا سنان سنان. يتهدوا بصح ولا لا خطرت نديرهم الرقية ويرقدوا عليها. والله لا خطرت خواتاتي اللي نديرهم الرقية ويرقدوا عليها. والله خواتاتي اللي مدارهم نديرهم بالرقيه. ما تريبوندش عليا يا اختي. شوفوا اللي ما يحسنش عاوني غير مريض، هذه اللي نقولها لكم شيات خواتاتي. صحاب علاه ما تريبونديش عليا نضل نكومونتي لك. والله لا غير اللي طيح في عينيا نقراها، اللي ما طيحش في عيني والله ما نقراها خواتاتي. السنان واه سيرو تشوف حطو فوق الكرسي نعطوك كاش كاطو ولا. اهلا الزينة، اهلا الحبة. هاكي نسيتهم كل يوم قران ديال فاطمة. واه واه اليوم ثاني، اليوم ندير لهم لا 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 لا، اليوم ندير لهم اليوم ثاني ندير لهم الرقية يبدو بها اليوم. ابراهيم ابراهيم اخرى دايرين الله راك تهرب في الناس. ابراهيم افندم الياس ارانيج. هاي اقعد انت هنا نعطيك الحليب تاعك. هيا اقعدي. لا ومن بعد كي يجي المشعر تاع باباهم، يجي المشعر تاع باباهم ويقول لك شنو كنتي ديري من الصباح؟ حاجة مسخين، شنو كنتي ديري من الصباح؟ حاجة ما حتى حاجة ما تجي في بلاصتها. يا ولدي الله الله خليني نتفرج. توا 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 غزكي توا توا باش تبعكم يعرف انا شراني لابده، باش يعرف شراني لابده. راني كي داك المهبوله. حاجة غير راني هاو ويجيو يقول لي انت شنو درتي انت من الصباح؟ راكي مهبوله، شفتك راني حالتك، راكي حالتك كلب، حالتي راكي حالتك كلب. شوفي شحال راني نحك في شعري. ويجي يقول لك شنو كنتي ديري انت من الصباح؟ شنو كنتي ديري؟ خبريني تشوفي. والبارحه دقيقة قعدها معاهم ما طاكش، قلت لها تشوف، قلت لها شفت هذه الدقيقة اللي قعدتها مع ولادك وما راكش طايق. قلت لها انا اللي نقعد معاهم نهار complet، نهار complet. قلت له نهار complet راني نقعدها معاهم، ها نهار complet. قلت لها راني نقعدها معاهم يا مشعرر. واش بيها غير كي نشوف الروتين عمري ما عندي تا روتين، بقاو لي غير روتينات. كملت كلشي وبقات لي الروتين. نروح نجيب معاكم اللوبيا الخضراء نقيها وصاي. قالت لك نشوف الروتين. واش من الروتين يا حبابي؟ واش من الروتين؟ بغيت ندير مشوق، انا تاع مشوق لا، اللي ما يديروش انا نديرها انا. شنايا هادو ندير معاهم المشوق. باش نجي ندير المشوق لا. سمحولي خواتاتي اللي راكم جايين عندي راكم حاسين عاوني، راكم تحسنوا عاوني. اللي راني عارضتكم عندي راكم تتفرجوا فيا، حسنوا عاوني يا خواتاتي. normalement تحسنوا عاوني. ها ولا لا البنات؟ normalement يحسنوا عاوني. مانيش تاع مشوق، والله لا شريت صوالح مشوق، شريت كل شيء. بصح مانيش تاع مشوق، صاي ما نطيقش مع ولادي. ندير اللوبيا الخضراء كيما قلتوا لي داك النهار، راح ندير يتفرجوا ورا l'écran واش تربحوا، ربحتوا الشعر الناس توبوا نتوما تهبلوا. ايه ساره فهمتك عمري. فاطمة زيدي، ايه نعري عليك، زيدينا بنوته نعري عليك، سمحي لي اختي احتراما ليك، زيدينا بنوته عليه خيتي. شتاني زيدينا بنوته تاني جديدة عليا، هذا عام زيدينا بنوته من نيتكم. فاطمة زيديني بنوته، واه خيتي تقول هضره يهضر معايا، والله العظيم تقول راجلي راه يهضر معايا. فاطمة زيدينا بنوته وقال فيها ودي في النقاط وتعاود وتكومونتي وتعاود. زيدينا بنوته قالت لك هذيك تاع البلاد، هذه اختي شريتها 60,000 الكيلو. واه عمري هذه تاع البلاد غالية، وتاع الترك دير 40 دير 40,000، 40 ليرة، وهذه دير 60 ليرة. الخسارة. تعرفي هاد الشعرية شكيت عليه، ما عرفتش عليه شتي عمري، معليش حبي. بلوكينا حامد ساره، عجبتيني تاع زيدينا بنوته حسبتها كوكا. واه انا شعري مانيش طايقة مش تقول لك زيديني تو صاي، قالت لك زيديني تو وحده. صاي البنات راكم تحوسوا على المعايير، راكم تحوسوا على المعايير. انا نقول لكم demande. واه يا فاطمة على بنوته مزينتها، قولي الصح راكي باغية تزيدي، قولي ما تحمسي ما تحشميش. صابرينا صابرينا صابرينا. شوفي لو كان جات، شوفي قلت لك الا جات من عند ربي مرحبا بها، فهمتيني؟ ما كاش اللي ما تتمناش تجي طفله، اقسم لكم بالله وانني يا ربي هذه تاع ربي، بصح لو كان متاكدة بلي نجيب طفله. علاش البنات خواتاتي راهي الطفلة يطيح عليا في المنام بزاف، وحده المنامات راهم يطيحوا عليا، مانيش نبغي نحكيهم في اللايفات، من نروح نفسرهم نصيب حامل ببنت، فهمتوا؟ انا ماذا بيا نزيد طفله مع وليداتي، بصح لا خواتاتي ولادي راهم صغار، انا راه ماني مغبونه مع الياس مسكين ولدي، الياس ولدي راه مريض، فهمتوا؟ ابراهيم ولدي مازال ما تعلمش les couches، فهمتوا خواتاتي؟ ما تعلمش غاية ابراهيم ولدي les couches، مازالو صغير ابراهيم ولدي، ومازال صغير ابراهيم ولدي راه يتربى خواتاتي. مين جبت الصغير راه يتربى كاع من جديد، فهمتوا؟ تسمى لو كان نزيد نربد الكرش الياس ثاني يولي يتربى كاع من جديد ومن الغيرة وكاع، فهمتوا؟ تلقاوني في الاخبار نعيط. ها مازال شوية خواتاتي. التربية واعرة، ماهيش كيما تاع بكري. التربية الشيرات نهضروا الصح، التربية ماهيش كيما بكري، التربية ماهيش كيما بكري خواتاتي. صاير انا تاني رفدت السلاح، رفدت السلاح، كون ما ندخلش ابراهيم ولدي يقرا وهذا يكون غاية قاعدة بركو كاع ما نقولش لا، نقولش كاع شوية نتكاكا بعمري خواتاتي. سمحت في روحي بزاف، سمحت في روحي بزاف. اللي قلت لك زيدي لنا بنوته اذا ترفدي لك شي بلاصة وتولدي، ما قلنا والو والله العظيم. نديرش عليهم ولادك صغار. واه لا خواتاتي لا، المعيشة عندنا غلات في. انني باغية طفله، ما نكذبش عليكم، راني باغية طفله، باغية نقول قاقه عليها. انا نهار ابراهيم ولدي الياس ولدي كنت حاسبته طفله، ومين ما خرج طفله بكيت عليه بالدمعه والله العظيم، بكيت parce que انا قلت طفله وطفل ما نزيدش، هيهات والدنيا فنات، قلت هيهات والدنيا فنات، ما نزيد على الدراري صاي بزاف عليا، زوج طفله وطفل بزاف عليا. ومن بعد كي نخرج مشعرر. اختي ديروا لنا على الاخضر في الثلاجة تاعو يخفف عليه السطر. ياه زيدي زيدي كيفوت الحال تندمي. لا صابرين اختي. هاي وكما قالت لك اختي من نعطيهم حقهم، نوكلهم نشربهم. انا حطيت السلاح. لا ما ديرش دارك وحدك، ما تزيديش مريم. حرزي يقولوا لك زيدي، العجوزة تقول لك زيدي ولا والو والو، ما ديريش دارك وحدك، ما تزيديش. هذاك راكي طولتي عند العجوزة كاع اللي تزوجوا انا في تركيا عندها عام ما تزيدش والله العظيم عام، ولا كتلقى قدامي. شوفي الراجل التركي يفوت لك عام، شوفي ماشي اي راجل يفوت عام وما يديرلكش دارك، عارفين بلي غادي تمردي، غادي تمردي وغادي تشربي، غادي تشربي المرار مع العجوزة باش عاد يرحلك حتى تشربي المرار. يشربك المرار غاية الغاية باش عاد يرحلك من السكنه، باش عاد يدير لك سكنتك وحدك. على نقول لكم العام الاول زيري روحك مع الراجل، الا العام الاول ما كانش السكنة ça y est ديري في بالك l'armée، غادي تكافحي l'armée و ça y est. انا ضد وحده تسكن مع العجوزة، كاين اللي تقول لك نبغيه ونموت عليه معليش نصبر معاه، راكي غالطه. من مور الزواج داك الحب يروح وداك العشق يروح وداك تاع تتكي عليه بالخناين يروح، حتى حاجة ما تبقى تولي تخمي في مستقبلك ومستقبل ولادك. ساكنة مع العجوزة. بلال الله يعطيك مصيبة، الله يعطيك ضربه، الله يعطيك cancer، الله يعطيك مباصيه يا وليدي، الله يعطيك مباصيه. تدخل تاكل الصوبه وتذوق تذوق مرارة في الحبس يا الخامس يا المطوط يا المعفن. تفو عليك الا انت راجل رخيص. الله يعطيك مصيبة، الله يعطيك مباصيه ان شاء الله يا ربي يا ربي. وكنت نركع لك يا ربي وكنت ندعي لك يا ربي. راني متمنيه هذا بلال اللي commenta لي هذا commentaire، راك عارف روحك بلال يا ربي، راك عارف اللي دخل عندي دوك commenta لي هذاك commentaire يا ربي، راني باغياتو مين يجي خارج من دارهم يرفدوهم سلسب يا ربي، خلدوقه مرارة الحبس وخليه تما يطلقوا عليه الكرفي، خليه تم يطلقوا عليه الكرفي الجايح الرخيص داخل في سوق النساء. اي راجل داخل في سوق النساء وقاعد يتفرج فيها الله يعطيك مباصيه. واو تركيا توي في ميزة الحمد لله. ولا حتى انا زوجي تركي عندك الصح. الله خليت على بلال خلوه راح فيها. الله يعطيه بلال دخلت في الحيط. واش قال لي؟ ما قريتوش مزيان، ما قريتوش قال لي مخنز. لا شكون اللي تسكن مع العجوزة هنايا؟ شكون؟ طمنا عليك ولا العشية. يا المشاعر المشعرر عطيهم حقهم وربيهم من بعد زيدي. انا عندي شيره وشير راهم باغيين ياكلوني تلقاني. واختي واه حيدوك فيا. شكون اللي تسكن مع العجوزة؟ شكون؟ انا عندك الحق، انا ما شفتش داري وحدي ونمت راني سوفري في الكره. شتي داك بلال من جبهة في زميلتك بلال اليوم ما تخرجش من داركم. شنو تعرف دعيه بلال؟ خاف على روحك يا بلال، تقودت عليك. انا مسكينه امه الجوزه ما فهمتكمش. انا ما نحملش نسكن مع الناس، انا شينه نبغي الكالم. عندك الصح، انا نسكن مع الجوز. اوه 12 عام، اوه 12 عام وتجيب شي غير ارمي انتي فوتي العسكر. وتجي 12 عام بزاف عمري. انا مع زوج، كيفاش مع زوج؟ انا ولادي وراجلي انا قريب نحوزهم حتى نسكن مع العجوزة والله العظيم. انا في 15 سنة. اوه بزاف. هاو ديك ماما ايوب ديك جوبي مسكينه على كطاقي فيها ربي، على كتغمي فيها انا خايتك. هذيك مسكينه على كتغمي فيها، هذيك راهي مغمومه من كل جهة وطريق، على كتغمي فيها انا خايتك من جهة كل شيء، على كطاقي فيها جومي. علاه على مسيبه تغميها مسكينه وغير راهي مغمومه من كل جهة وطريق. دعوا لي ربي السكنة انا معاهم بصح داري وحدي. شبه النور مرت والد وانيشان يقولوا لي مرت ما هذيك مرت مقداد ولا هذيك اسمها هذيك المغنية. قلت لك نهود بالك ندير حسابو فاطمة اختي فوت l'armée. واه نيشان عندك الصح. كي شفت درتي الطاقة الايجابية انا حندير بقلاوه ودرت الطاقة الايجابية بصح ماشي بقلاوه كاع. انا تحت وهي الفوق، راني مع 11 سنة بزاف، انا 25 سنة. اوه بزاف. انا تانيك 8 سنين معاهم. اوه خواتاتي انا ما نقدش، انا عندي لسان، انا ما نقدش نسكن مع العجوزة. قلت لكم انا كون نسكن مع العجوزة نطلق في ليلتي. والله يا خواتاتي انا كون نسكن مع العجوزة نطلق في ليلتي، parce que علاش؟ انا انسانه عندي لسان، انا نهضر. فهمتوا؟ انا ما نطيقش، انا شفتوني كيما في اللايفات، ما نقدش نشوف الظلم ونقعد ساكته، ما نقدش نشوف الوسخ ونقعد ساكته، ما نقدش نشوف راني طاقي فيها تبغي ال live تاعك، ربي يخليك عمري ام ايوب. ما نطيقش نشوف الخنز، واكثريه لا طحت في عجوزه مسخه، سامحولي. وكاين العجايز تاع مين تبغي تنقي لها ما تبغيكش تقيسي لها صوالحها وكاع، تقول لك لا ما تقيسيهم ليش، فهمتوا؟ من تجي تنقي لها تقول لك ما تقيسيليش صوالحي. شكون اللي عجوزتها كيما هكا؟ اغلبت عليه طلقوا العجايز، ما عرفتش صح ساكنة مع العجوزة مسكينه، ما تصيبش حريتها كيفاش تهضر مع راجلها. مين تدابز مع راجلها مسكينه تخاف. كاين اللي مين تدابز ساكنة مع العجوزة، مين تدابز مع راجلها تخاف، تولي تهضر غير بالسياسة. انا سكت direct وحدي عمري. راكم مكاجين والله. انا سكنت مع عام مع العائلة، دوك راني وحدي الحمد لله. غاية راكي غاية تهنيتي. انا مغير عجوزتي مسخرة، راني نعاني بزاف. ما تبغيك تنقي لها، ما تبغيك تقيسي لها صوالحك، ما روح وجي دارك وحدك اختي. واه داري وحدي انايا، فهمتوا؟ نشوف كي طرقتي كي كنتي نفسك الياس نلقى في دارك واكم عاقلين. نحوجي على نفس الياس ولدي، نفس الياس ولدي. وليت ننكد، وليت ننكد. انا نافسه، سمعوني، انا كنت نافسه. ايوا الياس ولدي زاد فيه البوصفير، ايام من زاد فيه البوصفير جات عجوزتي وحماتي لهنايا. من جاو اسماء من شفتهم قالت لي فاطمة انا ما طاقتش، قالت لي فاطمة انا غادي نروح وغادي نخلي لهم الدار. قالت لي فاطمة اختي انا غادي نروح، ما نطيقش حنا نقعد مع عجوزتك وشيخو عجوزتك وحماتك وراجلك ومنا ومنا، الله يحسن العوان. بصح ما نزيدش نعاودها صاي. نولي نشري les billets لدارنا يجوا، ما نكذبش عليكم خواتاتي، نشري ال billet يا الماما تجي يا خالتي تجي، صاي جدتي الله يرحمها ماتت، نولي نشري billet ربيعة خالتي، ماما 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 وهكا وتقيله على الصوالح وتحشم. بصح ربيعة خالتي قاده. واش نقول نرفد الكش مين تبقى لي سيمانه ونبغي نولد نجيب خالتي صاي. في نوفمبر غادي يطبقوا القانون فوق 50 عام ما كاش الفيزا. ها بني يا خواتاتي، قلت لكم خواتاتي، اي قالت لي فاطمة اسمع، قلت لي فاطمة انا ما نقدرش نقعد في الدار. قالت لي انا ما نقدرش نقعد في الدار. قالت لي باللي، قالت لي راه عجوزتك ومنا ومنا وعارفين وسخ وكاع. قلت لها صح، قلت لها صح معليش اسمع. خواتاتي رحت قعدت يومين في السبيطار، ولدي كان فيه البوصفير الياس ولدي، وجيت لداري. وهام خالتي انا من نتفكر داري، يا من نتفكر داري كي كانت. شوفوا حطيت كراعي عند الباب وانا نافسه، والجرح يقتل فيا كتير، الجرح يقتل فيا كتير وانا نافسه. وانا من حطيت كراعي عند الباب وضربني فيني فيه حتى الوسخ، حتى الخنز، حتى نشفى فاطمة معاقلين عليها، لابس ليكم كبير عليه. هاي ودرت لكم ال live، درت لكم ال live، درت لكم ال live الشيرات. لقيتني ريحه الوسخ وريحه الخنز وريحه البول وريحه الشياط في داري، وانا نبكي وانا نعيط ماما جري عليا. قلت لهم مانيش طايقة واي داري. انا انسانه لو كان نكون نموت ونصيب داري مسخه نقيها، كل وحده وكيفاه. كل وحده وكيفاه. صح نقولوا عجوزتي ما تشوفش وحماتي. ها بني يا خيتي المقله تاعك، ديك المقله تكتبي فيها اسمك. ها بني يا خيتي، انا لقالي عند ال couloir ال couche مقيوس في ال couloir، الجابدين les jouets كاع les jouets ترتري لهم جاو. انا ابراهيم ولدي ما نجبدلوش كاع les jouets parce que الغريان الصغير دوها من عندي. الغريان ما تجبديلاش كاع les jouets، يمل كل خطره. الغريان تجبدي له حاجة، كل خطره تجبدي له حاجة يلعب فيها. راكم فاهميني خواتاتي؟ جابدين كاع les jouets لابراهيم ولدي يلعب بيهم. يا يا ديك chambre تي، يا ديك chambre تي رقدت فيها حماتي وقيله بها تقاشيره كيما كانت لابسه تينيستها. يا ديك chambre تي يا خواتاتي وإذا تفكرها يا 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 لحمي تشوك. واي من تفكر لا chambre تي، ما نحكي لكمش، ما نحكي لكمش chambre تي. نقول هذه المراة ماتت، وليت نتخيل روحي مات، ولادي تمرمدوا. تخشيله صعيبة صعيبة تاع تموتي وتخلي دراري صغار موراك يتمندوا. ولدي دخلت عليه السطا لابس تريكو كبير عليه، ابراهيم ولدي ملبسي له تريكو كبير عليه، هاك مسكين في اليدين، هاك ملبسي له في اليدين. قلت له لا حوجي انا لو كان نموت ولادي يتمرمدوا، هذه غير césarienne يا وهذه غير ولاده. وليت نتخيل فيها وتقول يا ربي لو كان مت، لو كان مت وخليت هاد الدراري وقيله يتمرمدوا، يا ربي لو كان مت وخليت هاد الدراري غادي ينغبنوا. ما نكذبش عليكم، غاضتني عمري، وليت نبكي ونقول لكم مين نتفكر جوج. وقلت لكم على وليت نخاف من الولادة، نخاف من بزاف صوالح. الولادة وليت نخاف منها بزاف افندم، الولادة وليت نخاف منها بزاف خواتاتي، فهمتوا؟ صاي اكثر ولاده في الغربة وما عندك حتى واحد وتخلي الدراري موراك، هذيك هي الواعره. ها خواتاتي وتخلي ديك ال chambre تي ما خممش زعما يقولوا زعما بالك النافسه تجي تبغي ترقد ولا هذاك التخمام كاع ما خماوش فيه. ايا مين جات صابتني نرفد في الربوج وكاع، قالت لي راه كي ترفدي كاش ولا، قلت لها ما نعطيكش نخلي داري هكا، قلت لها انا داري ما نعطيكش نخليها هكا، قلت لها داري راهي موسخه، قلت لها داري راهي مدقصه من نيتك، قلت لها من نيتك ما تخموش. دابست معاها وليت ندابز وليت نطيح وليت نقول حاشاكم قحاب قحاب، ونهضر مع ماما ونقول قحاب وهي تفهم، هي فاهمه تركيا parce que قحاب كيما حنا عندنا واحدة قحبه كيف كيف حنا عندنا حاشاكم وحاجه قدركم. كنت نصلي خواتي زعما شفت نعمكم ونبكي ونتسوق مع ماما، صاي عرفتني بلي راني نتسوق على الدار، فهمتوا؟ صاي شافتني كيما هكا خواتاتي، شافتني نتسوق ونزقي ونقول قحاب خمسوني داري وسخوني داري. هو رفد اختو ورفد امه وراح، صاي عرف بلي قال له كان نقعد معاها، قال له كان نقعد معاها غادي تشعلها معايا كحلة وغادي ال césarienne تطرطق لها، فهمتوا؟ خلوني غير وحدي نتخبط. ايوا تا ماما ولا تقولي فاطمة كي دايرة الحمق هكا، نحلبوها دارك، خليها تنحرق، خليها مسخه، ريحي روحك ومن بعد نقي. هيا ولا تقولي معليش، هيا ولا تقولي معليش نقي ولا ها بني خالتي وانا ال césarienne، وانا من نرفد ديك القفيطه. شوفوا خواتاتي قفيطه ثقال، القفيطه ثقال من نرفدهم هاك. شوفوا قلت لكم نعقل على روحي، هذيك القفيطه من نرفدها هاك، نقعد نتمشى هاك نتمشى فيها، باغية نحطها في ال machine à laver. قلت لكم الغربة صعيبة خواتاتي، فهمتوا؟ الغربة في هاد الصوالح صعيبة بزاف، من ما يكون عندك حتى واحد، فهمتوا؟ هيا جيت خواتاتي قلت لكم ونرفد غير هكا متميله، نتمشى ملحيه، نتمشى محنيه هكا ونرفد محنيه ونرفد في ديك الحياة هذه. في ولاتك الاولى لا، في ولاتي الزوجة انا ولاتي الاولى normal، parce que ولاتي الاولى ولات normal، ولات ولاده طبيعية، فهمتوا؟ انا نهضر لكم على ال césarienne اللي ولدتها هنايا في ابر الياس ولدي، في الياس ولدي. هيا خواتاتي صاي قضبتني ديك les nerfs، قضبوني دوك les nerfs ما تامنوش مع عقلكم. اللي دخلت للدوش صبت عجوزتي وقيله مدوش وقايست لي الشعر، قايسه الشعر في الدوش، دوك الشامبو مدفقين، الكوزينة مدفقين لي زيت وقيله في الارض، وغير ما خيتي انا. شوفوا هادي خطر حلفت وصحفت، لو كان نولد ولدي ولادي نديهم عند اختي وداري نبلعها، ما نكذبش عليكم كيما نقيها كيما نبلعها، روح عند اختك ارقد، ما نكذبش عليكم والو. الغلطة اللي صارت لي في الياس ولدي اللي خلي داري محلولة مبشقه كي ال bordel حاشاكم ما تزيدش تصرالي، ما نكذبش عليكم خواتاتي والو. هاد الخطا لو كان قلت زعما لو كان زعما يكتب مكتوب ونولد ولا داري نبلعها ولا اختي نعبوه كيما قالت وحده، نبيع مسيستي، نبيع منقوشي، نبيع سنسلتي، نبيع اللي فوقي واللي تحتي ونجيب دارنا عندي ينفسوني، ما نكذبش عليكم. فهمتوا؟ واه مين كنا يتمنكروا فيها هاي، وما نكذبش عليكم، ما نكذبش عليكم والو، بعرا يا بو بعرا والله العظيم، ونبيع اللي فوقي واللي تحتي، يا وقشي نبيعه ونجيب دارنا عندي ينفسوني، ما نزيدش غلطة حياتي تاع نقعد وحدي وانا مرمده. حوجي على ولدي، على ولدي مسكين ابراهيم ولدي سطوم، نتفكر ولدي مسكين لابس تريكوات، ملبسين له تريكوات كبار، قلت له علاه علاه كيما هكا، كيفاه مركب ملبس الغريان كيما هكا كيفاه؟ قال لي ما صدتوش قشو، قشو راه في الماريو كيفاه هذا طلاب. وليت تخيلت روحي كي شغل مت. تعرفوا كي والله يا خواتاتي تحاسبوني بربي، وراكم خواتاتي تخيلت روحي مت، زعما صايرة راني في الغربة مت، وولدي مسكين كيما هكا دارولو. والله يا خواتاتي، والله يا خواتاتي مين شفت ابراهيم ولدي كيما كان ملبسين له تريكوات كبار عليه، شعره مغوفل مسخ مسكين، ولدي مسكين في داك ال moment كان قاطع في روحو زمان، يومين ما شافنيش، صايمه ولا ما ياكل ما يشرب. ابراهيم ولدي في داك ال moment مسكين ولا ما ياكل ما يشرب، هكا تنسفي عليه يطيح. هيا شيات خواتاتي قلت لكم مين نتفكر ولاتي ننظر ملبسين له تريكو كبير عليه، يما خيتي وانت نقول يما خيتي كون نموت ونخلي وليداتي مساكين كي غادي يصرى لهم. والله يا خواتاتي والله تعزموني بربي، وراكم خواتاتي ما نكذبش عليكم، وانت نقول يما كون نموت ولادي كي غادي يصرى لهم، ويما ولادي كون نموت ولادي غادي يتمرمدوا، يما دارك وليت نشوف في داري، وليت نشوف في داري، وانت نقول يما خيتي ودي الدار اللي سقمتها ودي الدار اللي طيحت فيها صحتي. تعرفوا والله قدمني اكتئاب، غير انا ما بغيتش نبين لكم، وليت نبين لكم راني غاية، وليت وصاي دخلت في اكتئاب حاد، وتنقول عبدي كون نموت نجيب مرا كيما هكا، وقلت المراة هي اللي غادي دير لي لولادي كيما. والله يا خواتاتي صعيبة، والله لا خواتاتي صعيبة. طلبي قولي انا toujours نقول يا ربي خليني غير نكبرهم مساكين، غير نكبرهم قد ما يعرفوا صحهم، قد ما يعرفوا يلبسوا، يعرفوا ياكلوا، يعرفوا يشربوا. واه قلت لك غلطه صاي من يوم زعما صاي من هذيك الدقيقة صاي حلفت، فهمتوا؟ من هذيك الدقيقة خواتاتي حلفت. ابراهيم ابراهيم برك على خوك، قلت لكم من هذيك الدقيقة هي حلفت باللي والو من نبغي نولد والو، انا على ما بغيتش نجيب دارنا parce que ما كاش باقي لي ونجي للجزائر، فهمتوا؟ وكانت ماما غير كي جات بصح صاي الخطرة صاي حلفت يا نجيب ماما يا نجيب خالتي، جداتي خالتي اللي كانت قاضبت لي جداتي الله يرحمها مسكينه، مسكينه هذيك فاني ندفنت، صاي بقات خالتي وحدها نولي نطلعها عندي، نشيلها ال billet ونطلعها عندي، ما كان لا فيزا لا والو، هاكي اختي شري دراهمك تاع ال billet وطلعي عندي، تقعدي عندي شهرين 3 اشهر راكي قاعدة عندي، بصح باش تقعدي في الغربة وحدك يا ما خايتي انا نفس واعر، واه اكثر يا اللي ما تصيبيش شكون اللي معاك يا ما خايتي. وقلت لكم خواتاتي صعيب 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 بزاف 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 صعيب بزاف خواتاتي بزاف، استغفر الله الحمد لله يا ربي. بصح الحمد لله، بصح كلشي فات، كلشي فات، بصح زعما شغل ما تنساش حاجة تفوت لك، تفوت ماشي ما تفوتش، تفوت مع الوقت تفوت، بصح ما تنساش، يجي نهار اللي تتفكريها، يجي نهار اللي تفكريها، فهمتوا خواتاتي؟ الغربة ما تقولي لي، ما تقولي لي صاحبتي، ما تقولي لي بنت خالتي، ما تقولي لي فاميلتي، ما تقولي لي جارتي. في الغربة اختي بغيتي تنفسي جيبي امك، ما غادي ترفدك اختك، ما غادي ترفدك صاحبتك، ما غادي ترفدك بنت خالتك. اسم اختي عيات قاعدة مسكينه، قعدت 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 حتى اللي كرهت صاي، مين شافتهم مسخين، oui مين شافتهم مسخين، شافتهم يقيسوا، شافتهم يشمتوا، شافتهم، قالت لي فاطمة bye bye انا راني رايحة داري يا اختي. قالت لي انا شنو نقعد ندير هنايا؟ قالت لي انت راكي مطولة في السبيطار وانا قاعدة هنايا، قاعدين يشمتوا وقاعدين يقيسوا وقاعدين يوسخوا. قالت لي انا نقي ونسيبهم مسخين وكاع. هي نقات كلشي وراحت، اسماء نقات كلشي وراحت. يومين برك قعدتها في السبيطار، جيت لداري مروبله، الحوايج يقارعوا، الحوايج ما قال الحوايج شعال، اقسم لكم بالله سيمانه ما كملوش حوايج، سيمانه وما كملوش الغسيل تاعهم، المشينا كل يوم نتمشى، ما عرفتش كاع اورو كاع. تسكني مع تمين تجيبي امك تنفسك ما تسالي، جيبي امك عندك. والله جيبي امك ولا جيبي خالتك، قال لك الام خليفة، الخالة خليفة الام، جيبي امك ولا خالتك عندك تنفسك، راكي غاية لاباس. زين بروحي من ولات الزوجة، خليت ولدي في دار شيخي عن طفلتي، لقيته كي تقول مكان ياكل مكان يشرب، حي عليا. حبوك جيبي امك عندك وصاي، ما يتلقى فيك ديري مشوك باه نديرو معاك. والله ما درتو عمري، والله ما درتو كاع. الحمد لله على كل حال، كلشي فات، والله الا كلشي فات خواتاتي. بصح قالوا الفيزا le 1er novembre ان شاء الله يطبقوا القانون، هيا كلشي فات والله لا كلشي فات خواتاتي. لا ما كاينش رحمه، انت مريضه، ما بقاتش رحمه، ما بقاتش. هذه كانت بكري، كانت بكري، كانت بكري، كانت بكري تاع يوحموا المتوحمه وينفسوا النافسه وقادرة وكل كل واحد راه نفسي نفسي. درتي لي ندير لك، ما درتيليش ما نديرلكش، c'est bon. ما كاش اللي راه يشوف في وجه ربي، ما كاش اللي في وقتنا الحالي، ما كاش اللي راه يشوف في وجه ربي. لا معليش انا ندير في وجه ربي، هذيك تشادات ما عرضتني ما وكلتني ما بصح معليش في وجه ربي، نشوف في وجه ربي، ربي هو اللي راه عارف في كلشي. لا اختي درتي ندير، ما درتيش ما نديرش، اقسم لكم بالله وتحاسبوني بربي. الوقت اللي رانا فيه درتي لي ندير لك، ما درتيليش ما نديرلكش، درتي لي ندير لك، ما درتيليش ما نديرلكش. ما كانش هذيك تاع معليش خليه نوحم المتوحمه ولا ننفس النافسه، هذيك كانت بكري. لقيتوها زينة، ربي يخليك جلالي خويا. انا غير زيت رحت عندها تهلاو فيها كيما ماما. ال commentaires راهم يروحوا، ربي يجيب لك ساعة شباب تخلق شكرا مامي يا ربي. فاطمة راني محمد ديري 14 عام، يا ريتني ولدي يسر في البخيسر يا ربي، الله يعمر حجرك. بس عندك الحق والله يا خواتاتي، ربي خيرهم وربي يحفظهم من عين حاسد، اللهم امين يا ربي. عندي 3 شهور زيت، خرجت من السبيطار ندور نخدم، زيت césarienne نهار الزوج جات عندي، من الحمد لله اطيب وتحط لي ودوش لولادي، علامة والله لا علامة، ربي يخليها لك. اختي وانا راني على سبه ودخلت في شهري، ما تخافيش اختي كلشي يفوت. روحي ما كانت اخت ما كان حنين الله رحيمه يعني. ندير طول عمري و jamais وحده دار لي حاجة. فاطمة الغريان طاح لي يوتيوب ريدي مسكينه، ربي يعوضك، ربي يعوضك عمري. امير راها رايحة عند ال bijouterie، ايوا فاطمة غريان طاح لي، ربي يعوضك عمري. نخمم في زواج وداري بصح كي نسمعها كنخاف. ما عندكش على تخافي عمري، ونحكي لك زيادتي تبكي الدم، césarienne تخلط الروينه، نخلط الروينه وناكل ونفيض الروز. ويما خيتي كون جبتي مهمتك عندك، كون جبتي مهمتك عندك انت يا مريم، انت يا من نهار الاول حلت له العينين، روحي تلعبي ليا، روحي انت جايحه سمحي لي، ما تزعفيش مني. الا بغات امك يتفرج فيا نقولها بنتك جايحه، ما تسالي اختي، نوقفوها على العظمة، تجيب لي امك، تجيب لي ما، والله الا جبت لي ما نوقف على العظمة. انا الغالب ما كنتش قادرة نقول لها جيب لي ما، علاش؟ انا ما كانت جات في août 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 وراحت juillet، راحت اوت وراحت septembre، septembre octobre novembre، septembre octobre novembre، 3 شهور وزيت انايا، تما ما بقاتش نجيب لها نقول لها جيب لي ما، وانا كنت باغية نجيبها في ولاتي. اسمع اختي قلبتها الحارة وقالت لك لا ما تجيش في ولاتك، قالت لك مادام رانا دايرين البي نص نص ماما تجي في الصيف باش نحوسوا بها. قسما بالله خواتاتي نتوما جايحات داعم ما تجيب لي شمه، بصح صاي دروك والو. ربي يحفظ لك الحاكم اختي واش نقول لك، واه يحكمك بصح يا اختي هاد العقلية ولا تخرج. انا في هذا الكرش حلفت ندير واش داروا لي سلسلة سلسلة واللي فقدني نفقدها والباقي باينة هادي عمري، باينة هادي، ما نكذبش عليكم، انا كيفي كيف الناس، نكذب عليك كيفي كيف الناس، ما نوحم، ما نكذبش عليكم، ما نوحم ما ننفس، صاي شفت كلشي بعينيا، في زوج ولادي شفت كلشي بعينيا، ما نوحم ما ننفس، نروح كيفي درتي نفاس وعرفتيني نروح كيفي كيف الناس. انا هكا خواتاتي والله يا خواتاتي. انا خليت بناتي واحد لقيتهم souffre مع الماكلة ما وكلتهمش، يشوفوا الماكلة ليا ما كاش. ما ننساش نفاسي نفست ولادي ثلاثة وحده نوظفهم وانا ندير، وانا ثاني كلشي درته وحدي. الحنينه ربي يخليك عمري خلعني. انا ثاني اختي كلشي درته وحدي عمري، والله لو كلشي درته وحدي حبي. دمت انا من العاصمة مزوجه 15 جات 15 ايام رحت للسبيطاريه، شدت لي وليدي وكلشي الحق لي واجد حتى درت 7 ايام. قالت لي حلفت غير انا اللي نقومك، ربي يرزقها كل خير، اللهم امين يا ربي. الله يعمر حجرها حتى هي الا ما عندهاش دراري. انا ثاني غبنوني نسا، غبنوني سودوا لي سعدي. جينا لي تمره ولا راجل. علاش ما جاتكش امل؟ لا جاتني امل في الفيسبوك. الصديق والاخ صاحب الشدة وعمري. علاش تجبدوا الاسماوات نتوما مقودين، علاش تدخلوا في امل؟ تحوسوا على المشاكل. علاه ما جاتكش امل؟ نتوما مهابين. هاو تغيضني، هاو تغيضني، هاو تغيضك. شوف ما تروحش على طاجين الزيتون ديريهولي، ارواحي نديرولك ساره. مش كباره فيك الزيتون راه عندي. ولا لا جاتي تركيا انا كسبتني ما ننساش خيرها. علامة علاه تعبي يماك معاك كبيرة مسكينه. كون درتيها في القدرة ما طابتش، ولا كنت تكوني في دراج العجوزة غير ما ديري والو تولي كالبهلوله. هاو راني هابله عليك. شكون انت يا اختي؟ والله لا كان باغي يحكمني، والله يحكمني اكتئاب، والله غير ما نبغيش نهضر. انا الفاسي درت روحي كلشي من برك مصطفى، ما كانش كاع اللي يرفدك من غير داركم. ها اختي من تكوني حدا داركم ماشي من تكوني بعيدة على داركم. هيا نوضي عيري، ما عندي الحق فاطمة الفاس والو. وما جاتني الغدا نص غادي تعدي شهر في الدار. اللهم امين. صابره معاك سيدي عمري، كون جيت حدايا نفسك قانون. ربي يخليك. يتوحمي في الطون بعيد الشر. عباكم بلي وليت من نبكي راسي ضرني. يقوم بيك واه اختي واه. توحشناك. هما معايا في دار وحده وجاو كي الضياف. شتي مشي تقول لك روحي هادو ربي عليك عايشه معاهم. الله يعطيني من قلبك. خرج لي live مشيتي فيه نسنس تعدى مع باش نديهم la famille، ندهم للخرا باش ندهم la famille. الله يسلمك ام يوسف ربي يخليك. ولدي زايد le 15 نوفمبر. فهمتي خليتكم في الدار وليدي ثاني وانا راح ندير كيما هكا عمري. ام عمري ندير كيما هكا. راح من يقلعوا هذيك تاع من يقلعوا هذيك تاع 50 عام يجوا بلا فيزا تولي فوق ما يفوتوش 3 mois ويهودوا البلاد. اما لما نجيبهم يقعدوا عندي شهرين وصاي حتى اللي نريحوا كاع. والله خواتاتي نولي ندير هكا، نجيبهم عندي يقعدوا شهرين ولا من نحس روحي نفست غاية غاية غاية. وماشي سالكة شتي، ماشي ساهله والله، والله ماشي تمسايس كاع، ماشي نشري شي تنكبر مسايسي. بركة على اخوك، بركة على اخوك، بركة على اخوك ابراهيم. صاي طيست على بالكم من حكيت لكم هذيك الحكاية طيست والله قدرتني الطيازه. كي باغي تزيدي تولدي بلا اختي الشيلات. غادي نكوبي ال live نروح نريح شوية parce que طيست. عرفتوا ملي قلت لكم نحكي ديك حكايتي تحكمني la faiblesse. ابراهيم نكوبي ال live شيرات وشوية كنعاود لكم ال live صاي. ايا bye bye. ابراهيم.